اليو جي سي اكتر مهاره اتعمل عليها ضجه من بدايه 2025 وهتفضل الضجه دي مستمره كمان 15 سنين جايين، فلازم تكسب فلوس منها. يلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير حبايبي واخواتي، كل سنه وانتم طيبين. قبل اي كلام لايك سبسكرايب تعليق حلو زيك، ويلا بينا نخش على فيديو النهارده. لكن قبل ما اقول لك يلا بينا نخش على فيديو النهارده، حابب اقول لك ان فيديو النهارده هعرفك ايه هو اليو جي سي، ليه الشركات بتحب اليو جي سي، ومين هو اللي المفروض يعمل اليو جي سي، هل لازم ابان بوشي ولا لا، شكل فيديو اليو جي سي بيكون عامل ازاي، وفي النهايه بقى والحاجه الجميله ازاي تكسب من اليو جي سي. يلا بينا. اول حاجه واول جزء هنتكلم فيه في فيديو النهارده وهو ايه هو اليو جي سي. اليو جي سي اختصار لكلمه يوزر جنريتد كونتنت، يعني برضو بالعربي كده احب اعرفك وهي محتوى ينشأه المستخدمون. يعني ايه كل ده؟ فهموني. ده نوع من المحتوى بيعمله الناس الطبيعيه. ليه بيعملوا الناس الطبيعيه؟ وده هيبقى في الجزء بتاع ليه الشركات بتحب اليو جي سي. احنا قلنا اللي بيعملوا ناس طبيعيه عاديه خالص من الشعب، مش بلوجر ولا حتى الشركات. وتبدا الشركات تاخد الفيديو اللي انت عملته ده اللي هي الناس العاديه بتعمله وتبدا تنشره على الصفحه بتاعتها عشان المبيعات بتاعتها تزيد. نيجي بقى على الجزء الثاني بتاع فيديو النهارده وهو ليه الشركات بتحب اليو جي سي. اول حاجه عشان مقنع وطبيعي. ازاي؟ انا كعلاء لما الاقي واحد عادي خالص من الشعب طالع بيقول لنا يا جماعه التليفون الريلمي سي 15 مثلا الفوائد بتاعته كذا، مميزاته كذا، العيب بتاعه كذا، لكن انصحك انك تشتريه. انا اثق فيه اكتر من ان الاقي واحد يوتيوبر مثلا طالع بيعمل مراجعه للتليفون، عنده 2 ولا 3 مليون متابع، طالع يعمل مراجعه للتليفون ويقول اشتروه واللينك اهوت اتكوا عليه وادخلوا هتلاقوا التليفون واشتروه من هناك. انا ما اثقش في اليوتيوبر لكن اثق في الشخص العادي. ليه بقى؟ لانه مقنع، وعشان هو ما بياخدش فلوس كبيره، هو بيبدا من اول 1000 جنيه على الفيديو الواحد. طب الفيديو كام دقيقه ولا كام ثانيه؟ كل ده هتعرفه في شكل الفيديو. نيجي بقى على تاني جزء ليه الشركات بتحب اليو جي سي، تاني نقطة فيه وهو انه موفر. يعني ايه موفر؟ يعني هم لو جابوا يوتيوبر يعمل لهم فيديو مدته من 30 ل 60 ثانية ولا من 15 ل 30 ثانية هيطلب منهم مبالغ مهولة، 30,000 جنيه و40,000 جنيه و50,000 جنيه على فيديو ما يكملش دقيقة. لكن الشخص العادي بيعمل الفيديو من اول 1000 جنيه، من 1000 جنيه قول مثلا لحد 10,000 جنيه. فالشركات بتحب اليو جي سي عشان هو موفر. نيجي بقى على الحاجة الإيجابية الثالثة وهو إنه بيزود المبيعات. بيزود المبيعات زي ما أنا قلت لك إن الشخص بيبقى واثق في الشخص اللي بيطلع يتكلم ده، بيبقى عارف إنه مش مستفاد حاجة كبيرة، فبيبدأ يعمل إيه؟ يشتري المنتج. نيجي بقى على الميزة الرابعة والأخيرة وهي سريع الإنتاج. يعني إيه؟ يعني الفيديو عشان تعمل الفيديو على بعضه ما بياخدش منك إلا من 15 ل 30 ثانية، ده بعد المونتاج. لكن قبل المونتاج ممكن تجهيزاتك بكله إنك تقيد المايك بتاعك والكاميرا بتاعتك والنور وكل ده بيبقى محتاج منك كام ساعة؟ ساعة واحدة بس، مش محتاج منك اوقات كبيره ولا حاجه، هو ساعه واحده بس، وبعد المونتاج يصفى لك على دقيقه بس. نيجي بقى على الجزء الثالث من فيديو النهارده وهو مين اللي يعمل اليو جي سي. اي حد ممكن يعمل يو جي سي، مش محتاجين ناس كبيره في السن او ناس صغيره في السن او ناس متوسطه السن او في المراهقه، لا خالص. انت ممكن يكون عندك 10 سنين وبتعرف تتكلم فتقدر تعمل اليو جي سي. فانت مش محتاج الا 3 حاجات: كاميرا موبايل عاديه جدا، طريقه كلام واضحه، واسلوب بسيط. ومش لازم يكون عندك قناه عليها 2 مليون متابع. خد بالك الشركات بتروح للناس اللي عندها 1000 و2000 متابع، مش لازم يكون عندها مليون و3 مليون وعندها الدرع الفضي والدرع الذهبي ودرع التيك توك، لا خالص. هما بيروحوا للناس اللي اقل من المتوسط. نيجي بقى على الجزء الرابع من فيديو النهارده وهو هل لازم ابان بوشي. احب اقول لك المعتقدات اللي عندك اتدمرت دلوقتي. ازاي يا علاء؟ ان احب اقول لك ان مش لازم انك تبان بوشك. كداب يا علاء، كداب يا علاء، صح؟ لا يا صاحبي مش كداب. انت مش محتاج الا 3 حاجات: ايدك، صوتك، المنتج. هتحط المنتج على قماشه بيضاء مثلا، وايدك اللي هتتحرك وتحرك في المنتج، وصوتك اللي هيتكلم. بس كده، مش محتاج وشك خالص. في ممكن تعمل بوشك، لكن انا بقول لك في اليو جي سي ممكن تعمله من غير وشك عادي. نيجي بقى على الجزء بتاع شكل فيديو اليو جي سي بيكون عامل ازاي. المده بتاعته بتكون من 15 ل 30 ثانيه، واهم حاجه ما يتعداش الدقيقه عشان المشاهد اللي بيتفرج عليك هيزق. مش محتاج الا اضاءه طبيعيه، ممكن تكتفي بنور الشمس عادي، الكلام بتاعك وحركه ايدك البسيطه اللي انت بتعملها وانت بتقلب المنتج. الجزء الاخير من فيديو النهارده وهو ازاي الناس بتكسب من اليو جي سي، الجزء المنتظر اللي الناس بيكملوا الفيديو عشانه اصلا. احب اقول لك هعرفك التفاصيل. يلا بينا. دي بقى 3 طرق، هم 3 طرق. اول طريقه وهي ان الشركات بتتواصل معاك في حاله انهم يشوفوا البورتفوليو بتاعك. الطريقه الثانيه انك انت اللي هتتواصل مع الشركات عشان تلاقي شغلك طبعا بسعر مش هقول لك قليل، لكن احب اقول لك يا ريت السعر بتاعك يكون اقل من العالي شويه. الحاجه الثالثه وهي المنصات الوسيطه اللي هي منصات العمل الحر، ودي برضو بتحتاج بورتفوليو. البورتفوليو اللي هي سابقه الاعمال زي ايه؟ فايفر او ابورك، دي موقعين للعمل الحر. وكده يبقى في النهارده خلص. وما تنساش تحجز معايا في اونلاين على الرقم اللي ده وهيكون بسعر رمزي جدا اقل من نص دولار ب 25 جنيه، يعني بلاش حرفيا. برضو ما تنساش تطور من نفسك، تطور من ذاتك وتستكشف. سلام يا بطل.